المهم اللي كيتفوق راه ماشي بالضرورة كيكون ذكي. زعما اللي كتشوف الاول في القسم كتقول واه هذا كيدير ليها كيفاش، راه ببساطة راه خدم اكثر منك، راه دار مجهود اكثر منك، اذا راه حتى هو الله غيجازيه احسن منك. هذه واحد بحال المعادلة بسيطة، راه اي واحد كتشوفو ناضي راه غالبا كيكون سابقك بواحد الخطوة، سوا بدا بواحد البداية مزيانه، دار شي حاجة. المهم الصيف كيعتبر واحد الفرصة نادرة. علاش؟ هاد ما فيه لا فروض، ما تابعك لا ضغط لاساتذه، عندك واحد الحرية، عندك وقت كبير، عندك مركز فيه، ما تابعك شي حاجة تابعك. واخا العام الجاي نقولوا العام الجاي عندك اما CNC، اما عندك الباك، اما عندك هذاك، ولكن كيبقى واحد الوقت مثالي اي طالب يمكن ليه يتفوق فيه، يمكن ليه يحيد داك التراكمات اللي عنده السنوات اللي فايته.